هيك بنعمل أطيب فوكاتشا في العالم كله. الريحة عظيمة عظيمة جدا. يا سلام، هذه أطيب تغميسة لخبز الفوكاتشا في التاريخ، ولا أي خبز تقريبا. حبايبنا اللزم، كيف حالكم؟ هذا خبز الفوكاتشا، اشي ايطالي من اروع المخبوزات في الدنيا. في اي اشي بغمسه وبطلع طيب جدا، وطعم زيت الزيتون فيه فظيع جدا. على السريع على السريع، ملعقة خميرة كبيرة بحطها في مية دافية وبخليها على جنب. اللي عنده ميزان حرارة يحط على حرارة 37 39 اللي موجود عنده، وبخليه على جنب ترتاح 10 دقائق على ما احضر الطحين. الطحين ممكن يكون اي نوع، ولكن يفضل طحين الخبز. ما بدي اعطيكم مقادير في هذه الوصفة عشان ما تخرب معكم، بدون مقادير بتزبط احسن. اول اشي بحط الطحين مع شوية ملح، ملعقة صغيرة او ملعقة كبيرة ما بيفرق كتير. بحركهم منيح كتير وبحطهم على جنب، وبستنى الخميرة تصير جاهزة، وبعدين بصب المي بالخميرة فوق الطحين. بحط نص الكمية، 3/4 الكمية، وبحرك. بحط كمان وبحرك لغاية ما اوصل للقوام اللي راح تشوفوه هلقيت. بنزلها على الطاولة بعد ما اكون نظفتها ومسحتها وزبطتها عشان اشتغل عليها. بنزل العجين. اول ما ابدا اعجن فيه ببين معي القوام. بدي قوامه يكون طري جدا. يعني في العادة ال 500 جرام طحينة بياخذوا تقريبا 325 جرام مية. في الحالة هاي بنحط تقريبا 400، وهذا كثير. يعني نسبة الهيدريشن او الرطوبة فيه بتكون تقريبا 70%، ولكن هو هذا المطلوب. بدي اياه يكون طري، وبضل اعجن فيه يمين شمال باي طريقة. اهم اشي احرك الجزيئات عن بعض. اضل هيك امط فيه وارجعه زي ما كان، امطه وارجعه زي ما كان. وبعدين بنزل عليه زيت زيتون بكر. هيك بيتم صناعة الاشياء اللذيذة جدا. وممكن احطهم قبل بالعجينة مع المية. بخلط الزيت بالعجينة وبضل احرك فيه واقلب يمين شمال. اعجنه 5 دقائق 10 دقائق لغاية ما يعطيني هذا القوام الطري اللذيذ الرائع جدا. بعدين بجيب اي جاط بحط فيه كمان زيت زيتون بكر، وبنزل العجينة فوقه. باخذ الطرف برفعه لفوق شوية شوية قبل ما ينشق معايا. بقلبه على الناحية الثانية، باخذ الطرف الثاني زي هيك، وهيك العجين صار جاهز. بغطيه بمنشفة مبللة او ببلاستيك نص ساعة لساعة لغاية ما يتضاعف حجمه. اللي نشوفه عليه في هذه المرحلة بتقدروا تبلشوا فيه على طول، ولكن انا بفضل اخليه لتاني يوم. وباجي تاني يوم الصبح بطلعها من الثلاجة وبخليها ترتاح ربع ساعة نص ساعة، بس تاخذ حرارة الغرفة، وبعدين بشكلها. وبعد نص ساعة بجيب العجين، بجيب صينية تيفال زي هيك. ال 500 جرام طحين بيعملوا تقريبا صينية 25 سم في 35. وطبعا بنزل فيها زيت زيتون، هاي زيت الزيتون. وبعدين بشويش باخدها شوية شوية بدون ما اخربها. بنزلها زي هيك شوية شوية، بخليها توصل للأطراف. بس أضغط عليها زي هيك بتوصل للأطراف. طبعا أنا ولعت الفرن على حرارة 190 فوق وتحت. هيك صارت شبه جاهزة. هلقيت بنزل عليها زيت زيتون طبعا، وبعدين بأصابعي بعمل زي هيك. ما تقلقوا يا جماعة الخير من الضغط، اضغطوا بقوة مش مشكلة. لو اصبعي وصل للآخر للقاع مش مشكلة. بضغط زي هيك، شعور حلو. هيك بنعمل أطيب فوكاتشا في العالم كله. إكليل الجبل وبغمسه في النص زي هيك. ممكن ريحان، ممكن زعتر بري، ممكن اوريجانو، بيمشي الحال. بس هي الوصفة المعتادة بالكليل الجبل هي اطيب اشي، لانه ريحته حلوة كتير بتطلع مع زيت الزيتون البكر. اذا بحب ممكن احط زيتون. يعني بجيب الزيتونة زي هيك زي هيك، بجيبها وبغرسها زي هيك، بيطلع شكلها حلو. ولكن خلينا نعملها بشكل بسيط اليوم، وبعدين انتم بس تعملوها بتغيروا براحتكم. حبايبنا اللازم انتو اخر خطوه هلقيت بدي ملح البحر الخشن اذا موجود عندكم. باخذ شويه زي هيك تعطيني طعم لذيذ كمان، ويكون في قرشه حلوه. واخليها ترتاح نص ساعه لساعه عشان يتضاعف حجمها، وبرجع لها. هيك صارت جاهزه للفرن. الفرن على حراره 190 فوق وتحت صار جاهز. بتاخذ في الفرن مش عارف 20 25 35، كل واحد للفرن تبعه. شوف الطراوه كيف. يا سلام، روحي طالعه معي. خلينا نحط ثلث ساعة وبعدين بنشوف الوضع كيف. يا سلام، بدأت تاخذ لون ممتاز. قبل ما تنحرق خليني ألفها على السريع دقيقة بس على الناحية الثانية. مرتي تعالي حتاكلي اشي رائع جدا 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 جدا. حتكيفي يا مرتي. فوكاتشا ايطاليانو اخذ لون ممتاز يا حبيبي. يا سلام، هذا هو الشغل الصح. الريحة عظيمة عظيمة جدا، مع انه صينية تيفال وحطيت زيت تحت الا انه لزق شويه معايا. خلص يا جماعه الخير، انتم حطوا ورق الزبده. المره الجايه بحط ورق زبده، انا كان عندي ثقه في الصينيه. يا سلام يا سلام، شوف الكيف اسفنجيه. هو المطلوب، هذا هو المطلوب. خليه تبرد شوي وبنرجع لها. وقبل ما يبرد خلينا نحط كمان زيت. موسم الزيتون قرب، فخلينا نستعمل الزيت القديم نخلصه عشان نستقبل الزيت الجديد، صح ولا لا؟ وبنقول بسم الله. طلع لها شاشة كيف، يا سلام. وهيك قصيناه كله قطع متساوية. هاي تشوفوا لي مثلا، هاي طلع كيف الهشاشة، وشوفوا لي الفراغات من جوا. يا سلام، لو خليته كمان أطول في الثلاجة كان طلع مليان فراغات أكتر. لذيذ جدا. وبنقول بسم الله.
يا سلام. الملح اللي حطيناه فوق عظمه. هذه بيتاكل لحاله هيك، لحاله بيتاكل. لو بحب اغمس في ايش اغمس؟ في لبن، في مايونيز، في كاتشب؟ لا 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 يا جماعه الخير، زيت زيتون برضه والخل البلسمي او دبس الرمان، زي هيك زيت الزيتون مع دبس الرمان او الخل البلسمي زي هيك. يا سلام. الله الله. بس انا بحب اخذ هاي التغميسه لمستوى اعلى شويه. زيت الزيتون ودبس الرمان او الخل البلسمي، بضيف عليها دبس فليفله ودبس طماطم مجففه بالشمس مع شويه شطه فظيعه. هيها اطيب شغلتين بزبطوا مع بعض يمكن في التاريخ، خبز الفوكاتشا مع الطماطم المجففه مع الخل، اشي فظيع. يعني بتحبيني قد البلسمك والزيتون؟ تخيل. موافق. حبايبنا لازم تجربوه واحكوا لي رايكم، وخلوا العجينه بالثلاجه لاطول فتره ممكنه. جيبيها كلها زي ما هي، ناخدها معنا بالسياره. يلا.